السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم حبيت نشارك معكم هاد الحفاضات، يعني les serviettes hygiéniques ديال العيالات. الاسم ديالها مية. هاد مية فيها بزاف ديال الاشكال. هاد ماكسي راها زوينة بزاف البنات. صراحة هاد مية هي احسن serviette hygiénique انا جربت في حياتي. جربتهم كاملين بكامل الانواع ديالهم. هذه زوينة بزاف، هذه صغيرة وتقدري تهزيها معاك في اي بلاصة مشيتي ليها. والحاجة زوينة فيها بزاف هي سريعة الامتصاص، ما كتخليش لك داك البلال، ما كتخليش لك الريحة، يعني ما كتكونش عندك الريحة نهائيا. وناعمه ناعمة، يعني رطيبه رطيبه بزاف في الملمس ديالها، يعني ما كتحسيش بها نهائيا. والحجم ديالها صغير، ممكن ديريها في ال sac ديالك. و يعني بزاف زوينة زوينة بزاف هاد الماركة ديال مية، وبثمن مناسب جدا. كما قلت لكم احسن serviette hygiénique هي هاد مية. جربت ال rose، جربت الزرقاء، جربت هذه، يعني ودائما انايا يعني انا جربت بزاف ديال الانواع، ولكن ما عجبتني غير هذه. زوينة زوينة بزاف، النعومه، ما كتحسش بداك الخشونه. كما قلت لكم الريحة ما كايناش، الامتصاص، يعني صغيرة، يعني تقدري تهزيها معاك في ال sac ديالك. كنتمنىكم البنات تجربوها، اللي باقا ما جربتش هاد الماركة راها زوينة بزاف. يعني الراحة التامة. تقدري في الليل ما كتديرش لك هذاك الازعاج ابدا، يعني ما كتحسش بشي يعني شي خشونة ولا ما تحسيش راسك مرتاحة، بالعكس زوينة. عجبتني بزاف وكنبقى دائما نديرها. يعني هذه هي ال serviette hygiénique اللي بقيت كندير من بعد ما جربت بزاف ديال الانواع. كنتمنىكم البنات تجربوها، راها زوينة بزاف وغادي تنفعكم، والملمس ناعم جدا جدا، والروائح نهائيا ما تلقاوش شي رائحة ابدا. كنتمنىكم تجربوها ان شاء الله وغتلقاو عليها واحد النتيجة زوينة ورائعة. وانا اي حاجة زوينة راه كنبغي نشاركها معكم باش تعمل فائدة على الجميع. كما قلت لكم راها فيها بزاف ديال، فيها ال rose، فيها الزرقاء، فيها هذه، ولكن اللي حبيتوها نتوما جربوا، واللي عجباتكم خذوها. انا عجبتني هذه الاخيرة، يعني هذا الموف بقيت كنستعملها. كنتمنى هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم وتشاركوه مع الاهل والاصدقاء باش تعمل فائدة على الجميع ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.